أنا سلمى إبراهيم من سوريا، أستاذة اللغة العربية والثقافة العربية في جامعة سيتشوان للدراسات الدولية. Selma Abraham, 73 years old, has been living and teaching in southwest China's Chongqing municipality since 2008. Despite being serious in teaching, Selma is so amiable in daily life that students often call her Mama Selma or Mother Selma. يمكن أن نلخص أن الحياة سعيدة في الصين. في الصين يوجد الأمان والسلام والمحبة والتعاون والتفاهم. نحن جزء من الشعب الصيني ومن المجتمع الصيني، فنشعر بالسعادة. Initiated by Selma, many exchange programs have been rolled out by Sichuan International Studies University with universities in Arab countries. In future, she seeks to do more to promote the cultural and academic exchanges between China and Arab countries. كان لنا في السابق أطلقنا برنامج مشترك للتعاون مع جامعة أبي بكر بالقائد في الجزائر، وألفت مجموعة من الكتب، وأصبحت رسولاً للتواصل والتبادل العلمي والثقافي بين سوريا والصين عبر سيسو. هناك أهداف كثيرة وتطلعات كثيرة نريد تحقيقها في الأيام القادمة وفي المستقبل القريب، سواء بإقامة جسور للتواصل بين الصين وبين الدول العربية، أيضاً أن يكون طلابنا رسل وجسور ورسل المحبة بين الدول العربية وبين الصين. أيضاً نريد أن يكون هناك علاقات متبادلة في جميع المجالات بين الصين وبين الدول العربية.